عندنا التنبيه الرابع، ننبه على هذه. عندنا في اللغة العربية كلمة هذه يشار بها إلى الشيء المؤنث، مثلا هذه الشجرة، هذه الجنة التي كنتم توعدون، يشار بها إلى المؤنث. هذه الهاء عاملتها العرب معاملة هاء الضمير، يعني إن وقعت هذه بين متحركين فكانت العرب تشبع كسرتها، يقولون هذه جهنم، ولا يقولون هذه جهنم، لا يقولونها مكسورة فقط، بل يشبعون كسرتها حتى يتولد منها ياء لفظية. فإن وقفوا بحذف هذه الياء، هذه تعامل تماما كمعاملة هاء الضمير. تعامل إذا انطبقت عليها القاعدة فوقعت هذه بين متحركين ففيها صلة، طبعا باعتبار الهاء مكسورة توصل بياء. إن اختل الشرط فلم تقع بين متحركين بأن سكن ما بعدها، هذه الشجرة مثلا، هذه الشجرة لا صلة فيها لأنها لم تقع بين متحركين. لو وقع بعدها همزة قطع مثلا وإن هذه أمتكم أمة واحدة، هذه تعامل معاملة الصلة الكبرى التي سنتكلم عنها، وأنها تعامل الصلة الكبرى يعني معاملة المد المنفصل فتمد بمقداره. إذن هذه عاملتها العرب معاملة هاء الضمير. نرى ذلك على التنبيه الرابع. تعامل العرب هذه معاملة هاء الضمير من حيث الصلة وعدمها، نحو هذه بضاعتنا، نقرأها في الوصل هذه بضاعتنا بياء لفظية بعد الهاء، نشبع الكسرة، كسرة هذه حتى يتولد منها ياء لفظية، طبعا في الوصل فقط. المثال للصلة الكبرى هذه أمتكم، تعامل معاملة المد المنفصل كما سيأتي معنا. هذه الشجرة، هذا المثال الثالث لم تتحقق في القاعدة، لا صلة فيها، لماذا؟ لسكون ما بعد الهاء. هذا الأمر التنبيه الرابع الذي نبهنا عليه.